من القاهرة تقدم العلم في حياتنا. إعداد وتقديم محمد عيسى. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المستمعين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من هذا البرنامج. أعزائي المستمعين، تعتبر الطاقة لازما أساسيا لنوعية الحياة على الأرض، وهي مكون لا غنى عنه لجميع قطاعات الاقتصاد العصري. وحول أهم الرؤى المتعلقة بهذا الموضوع يسعدنا أن يكون لقاؤنا مع الأستاذ الدكتور أحمد فاروق عبد الجواد، وكيل كلية الهندسة لشؤون الدراسات العليا والبحوث بجامعة الزقازيق. أهلا بك معنا ضيفا عزيزا على موجة إذاعة البرنامج الثقافي دكتور أحمد. أهلا بك أستاذ محمد. بداية لو أردنا أن نعرف الطاقة ماذا نقول؟ وإحنا نختار تعريف للطاقة يكون بسيط يعني مباشر. يعني الطاقة في الحقيقة هي ليست مادة، أو يعني ما نقدرش نمسكها كده بشكل محسوس ملموس يعني، إنما هي صفة ملازمة للمادة تجعلها قادرة على التحول والتغير من حالتها الأصلية، بحيث إنها تظهر ككمية فيزيائية في شكل حرارة أو حركة ميكانيكية أو حتى طاقة الربط ما بين مكونات الذرة. دي كلها التوصيف البسيط للطاقة، بحيث إن احنا نقدر نستغل الخاصية دي في إن احنا ندير حركة الحياة بشكل أو بآخر. ما معنى أن هناك مصادر أولية للطاقة؟ والحقيقة المولى سبحانه وتعالى خلق لنا مصادر للطاقة هي كلها جاية من الطبيعة، لكن في بعضها متجدد وبعضها غير متجدد، بعضها مستمر وبعضها قابل للنفاذ. فلو جينا نصنف التصنيفات الطاقة على حسب يعني الأنواع الموجودة حاليا، ففي طاقات تقليدية معروفة يعني بقالها فترات طويلة 100 سنة أو 150 سنة أو أكتر من كده، زي الفحم والبترول والغاز الطبيعي والطاقة النووية. دي طاقات معروفة بقالها فترات طويلة. الفحم والبترول والغاز الطبيعي دي بنسميها الوقود الأحفوري عشان بنحفر في الأرض ونطلعه يعني. إنما الحقيقة نوعيات الطاقات التقليدية ليها مشاكل كتير. أهم مشكلة إنها قابلة للنفاذ، وإنها ليها عمر وبعد كده يحصل استنفاذ لمصادر الطاقة. تختلف من دولة إلى أخرى على حسب الاحتياطي الطبيعي اللي ربنا سبحانه وتعالى اداهولها. تعتمد على مستوى الاستهلاك، سواء استهلاك مباشر في المجتمع لتنميته أو استهلاك للتصدير. المشاكل التانية إن معظم الطاقات التقليدية بشكل أو بآخر ملوثة للبيئة، وبتزداد صعوبة كل ما كان فيه كثافة تصنيع عالية، كثافة استهلاك عالية. التلوث البيئة بيؤدي إلى حدوث ظاهرة الاحتباس الحراري والتغيرات المناخية الشديدة، واحنا حتى بنحسها مثلا يعني الشكل التقليدي للصيف والشتاء عندنا لم يعد هو نفس الشكل يعني. طبعا تلوث البيئة والاحتباس الحراري والتوسع الكبير قوي في استهلاك الطاقات التقليدية له تأثير مباشر على التغيرات المناخية. الطاقة النووية طاقة مستمرة ونقدر نستمر فترات طويلة، بس هي طبعا ليها أخطار وليها محاذير. التلوث الإشعاعي ده بيؤدي إلى مشاكل طبعا مش قليلة يعني. ده النوع الأولاني اللي هو بنسميها الطاقات التقليدية. النوع الثاني اللي هو ظاهر حديثا، وده حديثا نسبيا، هي لم تعد طاقات جديدة بمعنى الكلمة، نقدر نقول عليها طاقات متجددة. ليها تسميات كثيرة قوي كلها قريبة، بس هي الحقيقة بتعكس وجهة نظر مطلق التسمية يعني. فممكن تتسمى الطاقات المتجددة، ممكن تتسمى الطاقات البديلة، الطاقات المستدامة، الطاقات النظيفة، الطاقات الآمنة، الطاقات الهادئة، الطاقات البازغة. ممكن يعني زي ما قلت لحضرتك بتعتمد على يعني التسمية على وجهة نظر مطلق التسمية يعني.
دي زي الرياح، الماء، الشمس، الكتلة الحيوية اللي هي البيوماس. دي يمكن طاقات معروفة بشكل أو بآخر لكثير من الناس يعني. لكن في طاقات تانية هي مش مشهورة عندنا من الطاقات المتجددة، بس هي ليها يعني مجال عمل كويس قوي في أماكن أخرى من العالم يعني. زي الطاقة الجوف أرضية. الطاقة الجوف أرضية هي الطاقة اللي بتعتمد على وجود اختلاف في درجات الحرارة في طبقات الأرض، وفي اختلاف بين درجات الحرارة في طبقات الأرض وبين الهواء الجوي اللي احنا موجودين وعايشين فيه يعني. فروق درجات الحرارة دي بقدر أنا استغله سواء بدرجات حرارة ساخنة أو باردة على حسب الحالة، في إن أنا أقدر أوفر مصدر للطاقة. الماء بصفة عامة والمية فيها أنواع مختلفة من الطاقات المتجددة. يعني في الطاقة اللي هي الكهرومائية اللي هي بتيجي أساسا من الأنهار والمسارات المائية أو المجاري المائية. في الحالة دي أما بيبقى فيه أقدر أولد الكهرباء اللي هي بقدر أولد كهرباء زي المثال الشهير عندنا زي السد العالي وخزان أسوان وقناطر إسنا والحاجات دي. أنا بقدر أولد الكهرباء اللي هي الكهرومائية بشكل طبيعي لو أنا عندي مساقط مائية كبيرة، يعني بحيث إنها تديني طاقة وضع مناسبة إن أنا أحولها لطاقة ميكانيكية وبالتالي أقدر أولد منها كهرباء، أحولها لطاقة كهربائية. أو أنا بعملها بشكل صناعي عن طريق إن أنا بعمل سدود أو قناطر في مسارات الأنهار أو حتى الترع الكبيرة، بحيث إن أنا أوفر يعني زي ما بنقول عليه هيد أو أوفر طاقة وضع مناسبة بحيث إن أنا أقدر أحولها لطاقة ميكانيكية وأطلع منها طاقة كهربائية. طبعا كل ما كان فيه مساقط مائية طبيعية تبقى الأمور أفضل، لأن أي تدخل صناعي بيبقى له تأثير جانبي معروف يعني، ولكن هي الشطارة إن المهندسين والمصممين يتلافوا الآثار الجانبية لأي منشأة صناعية أو أي سد صناعي يعني. لكن إذا كانت طبيعة النهر زي النهر النيل عندنا مثلا جوه في مجال يعني الدولة المصرية أو الحدود المصرية مفيش مساقط مائية شديدة، يبقى أنا بعمل مساقط صناعية وأقدر أولد منها كهرباء. في من المية برضه في طاقات اللي هي المرتبطة بيسموها المحيطات والأنهار أو المحيطات والبحار يعني، زي طاقة الأمواج البحرية وطاقة تيارات البحر وطاقة المد والجزر. ودي طاقات بتبقى شديدة يعني، زي كده نروح البحر عشان ننزل نصيف نلاقي فيها أماكن احنا بنقول عليها إن فيها سحب أو فيها حركة للمية، بحيث إن المصطفين ينزلوا في مكان معين بعد شوية يلاقوا نفسهم يعني اتحركوا لمكان آخر. أحب أن أنوه بأننا نتحدث عن تطبيقات الطاقة على المستوى العالمي. بالظبط، هنتكلم على الطاقة بصفة عامة يعني. ولكن ده اللي أنا كنت بقوله ده في الحقيقة هو عبارة عن تيارات مائية هي اللي بتحرك المصطفين أو كده. التيارات المائية دي من الشدة إنها بتحرك البشر وتغير أماكنهم، يبقى أنا أقدر أستغلها وأحط فيها تربينات مائية وأولد منها كهرباء. التطبيقات دي هي موجودة في العالم بس احنا نقدر نطبقها عندنا. يعني معروف البحر الأحمر في المد شمال البحر الأحمر اللي هو ناحية الحدود المصرية والشواطئ المصرية، معروف إن المد والجزر فيه عالي، معروف إن فيه تيارات مائية شديدة، فاحنا نقدر ندخل في هذا المجال ونطبقه يعني. الأستاذ الدكتور أحمد فاروق عبد الجواد وكيل كلية الهندسة لشؤون الدراسات العليا والبحوث بجامعة الزقازيق، أنظمة الطاقات المتجددة تتطلب تركيز البحث العلمي في مجالات معينة بحيث يتم أقصى استفادة ممكنة في ظروف دولة ناهضة بجدية في مجال التنمية. لو أردنا نتحدث عن أهم هذه المجالات ماذا نقول؟ تمام، هو الحقيقة في تطور كبير حصل في أنظمة الطاقات المتجددة. كل الأنظمة اللي احنا ذكرناها، طاقة الرياح، الطاقة الشمسية، طاقة الكتلة الحيوية، الطاقات اللي هي المارين أو المرتبطة بالمحيطات والبحار. بس هو لسه الحقيقة يعني الإحصائيات العالمية من الأمم المتحدة بصفة عامة والمنظمات الدولية بتقول إن في 20% من سكان العالم اللي هم بيمثلوا تقريبا 1,200,000,000 ليس لديهم كهرباء من الأساس، متركزين في آسيا وأفريقيا.
وفي 2.8 مليار بيعتمدوا على الخشب والفحم النباتي والمخلفات الحيوانية للطهي والتدفئة. فاحنا بنتكلم على عدد من السكان مش قليل أبدا، يعني بنتكلم مثلا نص سكان الأرض عندهم مشاكل مرتبطة مباشرة بالطاقة. فالأبحاث العلمية احنا محتاجينها ولازم تستمر وتتطور، مش بس في المجالات اللي هي فيها يعني ان احنا نوفر مصادر طاقة كبيرة وضخمة او محطات شمسية او محطات رياح كبيرة وضخمة. احنا محتاجين كمان ابحاث تبقى على تناسب منظومات طاقة متجددة بأحجام صغيرة وتناسب مجتمعات ليست متقدمة وليست غنية، بحيث ان انا اقدر اوفر منظومات طاقة ليست غالية الثمن، سهلة الصيانة، سهلة التركيب، وبأسعار مش كبيرة، وتناسب مجتمعات المستوى الثقافي والعلمي فيها مش مرتفع. ولكن وصول الطاقة إلى هذه المجتمعات بشكل أو بآخر هيبقى داعم جدا من الناحية الاجتماعية والناحية الاقتصادية والناحية التصنيعية، لأن الناس دي أنا بنقلها نقلة حضارية لمستوى آخر، وبالتالي بغير تركيبها الاجتماعي وبغير تركيبها الثقافي، وبقدر أوفر لها مصدر للطاقة يعني مش غالي وفي نفس الوقت مش ضخم، إنما مناسب إن هم يبتدوا يعملوا أنشطة اقتصادية وأنشطة تصنيعية وإنتاجية مناسبة، بدلا إن هم يكونوا معزولين يعني بالكلية عن العالم الحضاري المتطور، أو بيلجأ إلى وسائل هي في الحياة بتبقى مكلفة، يعني بيلجأ إلى مولدات ديزل أو طرق أخرى وبتبقى بالنسبة له مكلفة. الحكاية دي كمان مرتبطة بالزراعة، يعني ممكن أنا عشان أعمل ري في أماكن فيها آبار وبستخرج مياه من باطن الأرض، لو لجأ إلى إنه يجيب مولدات ديزل للكهرباء وحاجات من هذا القبيل هتبقى غالية. التكلفة دي بتحمل على طول مباشرة على المنتج الزراعي اللي هو يعني هيتحمله المستهلك وهكذا. دكتور أحمد، هل نحن مؤهلون للتعامل مع هذا التغيير؟ هو لو في إرادة مجتمعية وإرادة حقيقية طبعا ممكن. يعني معظم المجتمعات اللي هي حديثة التطور والنمو في النص الثاني من القرن العشرين كانت في وضع مماثل لنا أو أسوأ بكثير، لكن لو في إرادة حقيقية مجتمعية وفي إرادة حقيقية للدولة طبعا ممكن، مفيش حاجة صعبة أو مستحيلة أبدا. فاللي أنا شايفه دلوقتي الحقيقة إن في إرادة حقيقية من الدولة، والدولة بتعمل مشروعات تنمية حقيقية وبتدعم بشدة كل المشروعات المرتبطة بالطاقة، لأن احنا ما نقدرش نعمل أي تنمية حقيقية أو أي تصنيع حقيقي أو حتى زراعة حديثة بدون وجود مصادر مناسبة للطاقة. يتبقى في رأيي هو الوعي المجتمعي الوعي المجتمعي من حيث أهمية مصادر الطاقة المتجددة، الترشيد الاستهلاك بشكل أو بآخر بحيث تتوفر الطاقة لعمليات إنتاجية. في مجالات للأبحاث العلمية أنا في رأيي إن هي مهمة جدا إن أي مجتمع علمي بحثي يركز عليها، وبخاصة في ظروف دولة زينا ممكن الإمكانيات ما تكونش متوفرة قوي بس العقول متوفرة. ولو في يعني طرق تفكير وبحث غير تقليدية احنا ممكن نحل مشاكل بنعتقد انها صعبة ومكلفة وبتحتاج وقت طويل، نقدر نحلها بشكل أبسط وأيسر وفي زمن قليل وبتكلفة بحث مش كبيرة. فالمجالات دي لو نحب نتكلم عنها، في مجال شهير قوي بالنسبة للطاقات المتجددة اللي هي وسائط التخزين. معروف عن الطاقات المتجددة إن هي يعني زي الرياح مثلا، الطاقة الشمسية أو التيارات المائية وكده، إنها مش منتظمة. يعني ببساطة كده ممكن سرعة الرياح تزيد أو تقل، كلنا بنحس بكده، الهواء يبقى شديد شوية يقل شوية وهكذا. ممكن الهواء يقل قوي بحيث إنه يبقى غير قادر على تحريك أو توليد الكهرباء من التربينات الهوائية. نفس الحكاية بالنسبة للطاقة الشمسية. احنا طبعا عندنا ميزة كبيرة جدا في مصر اللي هي السطوع الشمسي لفترات طويلة قوي، وبالتالي الطاقة الشمسية عندنا تبقى مجدية وكويسة جدا. لكن ده ما يمنعش ان ممكن نمر في فترات في غيوم، في سحاب، في غبار، فالسطوع الشمسي ما بقاش مناسب، فبتقل كمية الكهرباء المولدة من
يعني الوسائط اللي أنا بستعملها في توليد الطاقة الشمسية أو تحويل الطاقة الشمسية لطاقة كهربية أو حتى لطاقة حرارية، لأنها ممكن الطاقة الشمسية استغلها مباشرة في صورة حرارية. فبتنشأ بقى في الحالة دي مشكلة وسائط التخزين، إن أنا لما يبقى عندي وفرة في الطاقة من مصادر الرياح ومصادر الطاقة الشمسية عايز أخزنها بحيث إن أنا أستعملها في توقيت آخر. ما زالت النقطة دي بتحتاج إلى أبحاث كتير، لأن وسائط التخزين اللي هي التقليدية زي البطاريات والكلام ده ما زالت بشكل كبير وحصل فيها تطور كبير الحقيقة، إنما ما زال برضو في مشكلة في ساعات التخزين للبطاريات وفي التكلفة بتاعتها. احنا ممكن نحتاج عدد كبير قوي منها فبتبقى مكلفة. فحاجة زي دي محتاجة تركيز بحثي حقيقي بحيث ان احنا نطور في التكنولوجي بتاع البطاريات، في المواد المستخدمة، في طرق التصنيع، بحيث ان احنا نوصل الى اقل تكلفة ممكنة مع اعلى كفاءة ممكنة. ما هو مدى التقدم العلمي في مجال وسائط التخزين على المستوى العالمي؟ هو في الحقيقة يعني شغل كتير في المجال ده، وفي أفكار تانية خلاف البطاريات بشكلها التقليدي. يعني في أفكار إن إحنا نخزن المية في مستودعات على مستويات على أماكن مرتفعة، بحيث إن أنا أخزن لما يكون عندي وفرة في الطاقة الكهربية أقدر أستغلها إن أنا أضخ مية من مستويات منخفضة لمستويات مرتفعة. يعني مثلا على قمة جبل، على قمة هضبة، في فرق في الارتفاع مثلا 50 متر 100 متر وهكذا. فأنا في الحقيقة بكسب حاجتين، إن أنا برفع المية دي بخزنها في صورة طاقة وضع، وفي نفس الوقت المية دي أما أنا أحب أولد منها كهرباء أسمح لها بالنزول من المستوى العالي للمستوى المنخفض، تخش على توربينات مائية فتولد لي كهرباء، وفي نفس الوقت استغلها في الزراعة، لأن أنا بخزنها واستغلها في منخفض أو في وادي على مستوى أقل، مستوى يعني أقصد ارتفاع أقل، أقدر أستغلها في الزراعة. فدي إحدى الطرق الغير تقليدية. ويعني على قدر المعلومات المتاحة إن هو المفروض في محطة تستغل حاجة زي كده تعملها الصين نواحي السويس، يعني مش متأكد فين بالظبط، في جبل عتاف، جبل الزيت، النواحي دي في محطة تستغل الطريقة دي في تخزين الطاقة في صورة مية في شكل طاقة وضع potential energy. يعني كيف يمكن وضع خطة علمية بحثية لإنتاج وتحسين وسائط تخزين الطاقة؟ هي لما نيجي نتكلم على أي بحث علمي هو له أسس، يعني إحنا لازم نحدد الهدف، نحدد الإمكانيات البشرية المتاحة، الإمكانيات المعملية، الإمكانيات الحقلية أو الفيلد، يعني الإمكانيات النظرية أو الحسابية الكمبيوتيشنال. بعد كده نحدد الميزانيات ونشوف إيه الإمكانيات اللي عندنا، وبعدين نشوف إيه اللي نقدر نعمله بنفسنا وإيه اللي نقدر نجيبه من الآخرين أو نتعاون مع الآخرين. فدي بصفة عامة هي بتبقى يعني الطرق يعني طريقة البحث العلمي والمنهجية في البحث العلمي. فده بينطبق على أي حاجة بما فيها وسائط التخزين، بس ده لازم يبقى مرتبط بالخطط اللي احنا مستهدفينها. ايه نوعيات الطاقة؟ طاقة رياح، طاقة شمسية، ايه السكيل اللي هنشتغل عليه؟ محطات كبيرة، محطات صغيرة، أو زي ما بنقول هوم سكيل، يعني على قد المنازل والاستعمالات المنزلية، بحيث كل بيت كده يقدر يبقى عنده تربينة 2 صغيرين، عندنا خلايا شمسية فوق سطح البيت وهكذا. إلى أي مدى استطعنا أن نصل إلى مستوى متقدم من صناعة وسائط التخزين؟ لا لسه الحقيقة، يعني احنا لسه المجال ده بالذات يعني لسه احنا نعتمد بشكل كبير على الاستيراد والمصادر الخارجية، ما دخلناش فيه بشكل كبير. يعني هو في محاولات دلوقتي لصناعة البطاريات بصفة عامة، صناعة البطاريات وخلافه على مستوى كويس. يعني ماذا عن تفعيل القوانين والإجراءات التحفيزية لتشجيع استخدام واستغلال الطاقات المتجددة؟ هي دي نقطة الحقيقة كويسة قوي، بس خلينا ناخدها من وجهة نظر البحث العلمي. يعني أنا عايز دلوقتي أطلع قوانين وإجراءات تشجع بيها استخدام الطاقات المتجددة.
خلينا ناخدها من وجهة نظر البحث العلمي والأبعاد الاجتماعية والثقافية عند الناس. احنا محتاجين ان يبقى عندنا باحثين يعني يتفهموا او يعملوا احصائيات او يعملوا سيرفي او يعملوا يعني مسح للمناطق اللي انا عايز اركز فيها الطاقات المتجددة، بحيث ان انا اقدر ازاي اوصل للمستخدم العادي والمواطن العادي أهمية الطاقة المتجددة. ازاي انا احط قوانين واخد اجراءات تحفيزية يبقى مستقر في ذهن وعقل المواطن ان دي لصالحه وليس ضده، لان هو دايما هيفكر انا اشتري الوقود التقليدي او الكهرباء من المصادر التقليدية اللي هي اسهل وايسر، ولا ابتدي انا اعمل منظومات للطاقات المتجددة تاخد وقت ومجهود وكمان عايز استيعاب للتكنولوجي واستيعاب للمنظومة الجديدة. عشان انا احقق الهدف ده واطلع قوانين مظبوطه واجراءات مظبوطه انا لازم يبقى عندي طرق منهجيه وبحث علمي حقيقي، اشوف ايه القوانين الموجوده حاليا، ايه القوانين اللي انا عايزها. يبقى في جاب عندي ما بين الاثنين، يبقى الجاب ده لازم انا اعوضه بحزمه من القوانين المناسبه. طيب ايه الاجراءات التشجيعيه اللي انا اعملها؟ انا ممكن اقول انا اللي هيولد طاقه جديده هاخدها منه مثلا ب10 قروش، وانا ببيع له الكهرباء التقليديه ب8 قروش مثلا، يبقى كده انا بديله حافز قرشين. الكلام ده كده ظاهريا صح، انما في التطبيق ممكن يختلف، لان هو ممكن يكون في منطقه نائيه او في الصحراء وبينتج مثلا مواد غذائيه وكده، بالنسبه له القرشين دول ليسوا حافز على الاطلاق، لانه هو هيفكر ان في وقت ومجهود وعماله جديده وتركيز وحاجات لازم هو يبذلها عشان يحول لمنظومة طاقة متجددة، والمكسب بتاعه بالنسبة له بسيط. هذه جزئية على درجة كبيرة من الأهمية دكتور أحمد. فاحنا لازم نحط ده في الاعتبار. في المقابل ممكن في مكان تاني يبقوا القرشين دول أو المكسب اللي ده معقول جدا. الحاجات دي بترتبط بأبحاث علمية حقيقية من الواقع، وبحث حقيقي ومسح حقيقي للأوضاع من وجهتها الاقتصادية والصناعية والزراعية والاجتماعية والإنسانية. ممكن مجتمع بتركيبته الإنسانية وتركيبته الثقافية يبقى رافض، ومجتمع تاني يتقبل. الحاجات دي بتبقى مهمة جدا عشان أختار أنا الأنظمة المناسبة لكل مكان عندي في الوطن يعني. فالحاجات دي القوانين والإجراءات التحفيزية والكلام ده احنا لازم نبص لها من وجهة نظر بحث علمي. أنا قبل ما أخد قرار أخد قانون أعمل إجراءات لازم يبقى عندي خلفية علمية حقيقية مبنية على أسس علمية للوضع في المجتمع أو في المكان اللي أنا هبتدي أنفذ فيه منظومات الطاقات المتجددة اللي أنا هعملها. طبعا المجتمعات اللي بتبقى لسه جديدة أو ناشئة، يعني المدن الجديدة، التجمعات الزراعية الجديدة، التجمعات الصناعية الجديدة زي ما الدولة بتعمل دلوقتي، هتبقى الأمور أيسر بكتير، لأن أنا أقدر أحط القوانين والقواعد والإجراءات وألزم بيها أي حد هيجي يستثمر أو ينفذ أو يبقى يعني له مجال اقتصادي في المكان الجديد اللي أنا عملته، وهكذا. إلى أي مدى يمكن أن نستفيد من تجارب الدول المتقدمة في مجال تفعيل القوانين والإجراءات التحفيزية لتشجيع استخدام واستغلال الطاقات المتجددة؟ هو في قاعدة عامة كده كل الدول المتقدمة بتنفذها دلوقتي، إن هو دلوقتي هم عارفين كويس قوي إن الوقود التقليدي هينتهي بعد 20 سنة بعد 40 سنة وهكذا، وإن هم يعني الوقود التقليدي يعني البترول معروف إنه هينتهي بعد فترات 40 سنة ولا حاجة، هتختلف من دولة لأخرى يعني. في دلوقتي الغاز الطبيعي، واحنا الحمد لله ربنا أكرمنا بشدة إن احنا عندنا في اكتشافات لاحتياطيات مهولة من الغاز الطبيعي، بس في النهاية ده يعني هيحصل استنفاذ لهذه الاحتياطات على المستوى العالمي، وفي دول كثيرة متقدمة نصيبها من الاحتياطات دي قليل قوي أو ما فيش خالص، بس هي في المقابل عندها وفرة مالية حاليا ووفرة تكنولوجية كويسة قوي، فهي بتدعم بشدة الاتجاه للطاقات المتجددة طالما أن عندها وفرة مالية كبيرة، بحيث أنها تبقى نمط من السلوك العام للسكان ونمط من السلوك العام لمؤسسات الدولة وهكذا، بحيث أنه هو بعد شوية
يبقى بيعتمد بشكل نقول مناسب على طاقات متجددة من مصادره الذاتية، المصادر اللي عنده، وبالتالي بيدعمها. وفي تجارب يعني في ألمانيا وغيرها، وبالتالي بيدعم الأشخاص إن هم توجههم للطاقات المتجددة بشكل كبير. فإحنا عايزين حاجة كده بالمثل يعني. طبعا يمكن ما عندناش وفرة مالية كبيرة زي ألمانيا أو الدول الأخرى، إنما نقدر يعني على قد السكيل المتاح لينا إن إحنا ندعم في هذا الاتجاه. ما هي أهم الدول المتقدمة في مجال استخدام واستغلال الطاقات المتجددة حول العالم؟ في دول كتير الحقيقة، يعني أوروبا بالكامل في مجال طاقة الرياح في عندهم توجه حقيقي وكبير جدا، ومنظر مألوف يعني هو شكل التوربينات الرياح الضخمة والعملاقة، سواء على شواطئ البحار أو جوه البحر، اللي هو في نوعين يعني، اللي هو أوف شور وبتبقى في البحر، وفي اللي هو أو على سلاسل الجبال وخلافه. برضو الولايات المتحدة الأمريكية عندها برامج طموحة جدا في طاقات الرياح على جبال روكي في الغرب الأمريكي، وبيعتبروها يعني من المشروعات القومية الرئيسية عندهم. الصين والروسيا واليابان، يعني أي دولة متقدمة الحقيقة، متقدمة علميا أو متقدمة اقتصاديا أو متقدمة اجتماعيا، عندهم اهتمام كبير قوي بالطاقات المتجددة. بالإضافة بقى إن في دول يعني معروف زي إنجلترا والدول بحر الشمال عندهم اهتمام كبير قوي بطاقات اللي هي الأوشن أو المحيطات، يعني التيارات المائية والأمواج والكلام ده. في بلاد زي أيسلندا عندها اهتمام كبير بالطاقات الجوف أرضية والجيوثيرمال. أعزائي المستمعين، الحوار على درجة كبيرة من الأهمية ويحتاج منا إلى أكثر من لقاء أعد به إن شاء الله في حلقة قادمة من هذا البرنامج. لكن في نهاية هذا اللقاء أتوجه بوافر الشكر والتقدير للأستاذ الدكتور أحمد فاروق عبد الجواد، وكيل كلية الهندسة لشؤون الدراسات العليا والبحوث بجامعة الزقازيق، ولكم تحيات زميلي من الهندسة الإذاعية محمد حسين. العلم في حياتنا. إعداد وتقديم محمد عيسى.